ولن بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله وحده لا شريك له لا شريك له وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا أشهد أن محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله وأشهد أن فاطمة الزهراء وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين سيدة نساء العالمين وأشهد أن عليا وأشهد أن عليا أمير المؤمنين أمير المؤمنين وخليفة الله وخليفة الله وخليفة رسوله وخليفة رسوله ووصيه بلا فصل ووصيه بلا فصل وأشهد أن الحسن والحسين أشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين علي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد جعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي وحسن بن علي والإمام المهدي والإمام المهدي ابن الحسن ابن الحسن خلفاء الله خلفاء الله وحجج الله وحجج الله وأئمة الهدى وأئمة الهدى وأوصياء رسول الله. أوصياء رسول الله. अल्लाह आपको इज्जत है, अल्लाह आपको इंशाअल्लाह नमूना बनाए दूसरे भाइयों के लिए कि इंशाअल्लाह